هناك كتاب تحت عنوان مقالات الألباني، أنا بودي أن المشاهد الكريم يلتفت إلى ذلك جيداً مقالات الألباني اللي هذا الكتاب عادةً هو جمعها وصححها وصححها واعتنى بها نور الدين طالب. قدم لها وعلق عليها محمد عيد العباسي وعبد الله علوش دار اطلس للنشر والتوزيع الطبعه الثانيه سنه 1422 من الهجره النبويه او 2001 ميلاديه المملكه العربيه السعوديه الرياض والاخوه يستطيعون ان يرجعوا الى هذا الكتاب. هناك عبارته الالباني العلامه الالباني قال وخلاصه القول ان عقيده خروج المهدي عقيده ثابته متواتره عنه صلى الله عليه وسلم بحسب نص الكتاب نعم. يجب الايمان بها لانها من امور الغيب والايمان بها من صفات المتقين كما قال تعالى الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب وإن إنكارها لا يصدر إلا من جاهل أو مكابر أسأل الله تعالى أن يتوفانا على الإيمان بها وبكل ما صح في الكتاب والسنة في هذا الكتاب صفحة مئة وعشرة من هذا الكتاب هذا النص بشكل واضح وصريح موجود للعلامة الألباني هذا هو النص الأول